مجمع اليوم وعيد صالة ما فيه أعمال قد سبقت في خطبتي قبل هذا العصير بحلمه بشيا بالإخلاص وصدق النية وبين نفسه وصفيه صلى الله عليه وسلم ذنوبها وفضائلها وكون علماء أمتي من سنن في كتبهم سحر مسائلها. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. فقد قال عليه الصلاة والسلام ما عمل بني آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وشعرها وعضلاتها وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فاصيبوا بها نفسا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه العظائم؟ قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا فما لنا